سندرك يوما أننا كنا نقلق أكثر مما ينبغي، وأن الله دبر لنا كل شيء بأحسن مما كنا نتمنى ونريد. يبتليك الله ليختبرك، فتصبر فيكرمك، ثم تحمد فيزيدك، ثم تستغفر فيغفر لك ذنبك، ويعلي بين الناس شأنك، ويرضى عليك فيزداد جمال روحك. دع عنك أحمال الدنيا، وإن ضاقت عليك فقل يا الله. يا الله يا هادي القلوب، يا عالم الغيوب، فرج عني كربي، يا منجي المكروب فرج عني كربي. الله يا الله.